السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مرحبا بكم جميعا إخواني الكرام. صراحة اليوم حلقة كوميدية من العيار الثقيل. احنا تعودنا يعني نجيب فيديوهات أو نشوف فيديوهات على اليوتيوب لمعممين شيعة يقول لك أشياء خرافية وأشياء يعني تضحك الثكلى حقيقة. لكن هذه المرة أو مش يعني في بعض الإخوة مش عارفين إن في صنف آخر مثل صنف المعممين، يعني اللي هم القساوسة. القساوسة هؤلاء بسبب تشابه العقائد. على فكرة في تشابه عقائد بين الشيعة والنصارى. يعني مثلا الشيعة يقول لك يا زهراء، يا عباس، هم يا عذراء، يا يسوع، يا قديسين، يا كذا. ففي تشابه. بسبب هذه التشابه تشابهت الخرافات والأشياء المضحكة والكوميدية تشابهت. فاليوم معانا قسيس كذب كذبة يعني عجيب جدا. يعني خلونا نسمع بعضنا وأنتم أنفسكم ستصدمون. لا، والعجيب يقول لك قصة موثقة فيش فيها كلام، اسمع وأنت مطمئن. يعني تعالوا نسمع ونحن مطمئنين ما هي هذه القصة، ونسأل الله أن يصبركم على هذه البلوى أو الكذب الذي ستسمعونه. حاجة موثقة. يعني ايه القصة؟ قصة ان في شخص سعودي. الشخص السعودي ده انتوا عارفين الست العذراء يحبوها المسيحيين ويحبوها المسلمين ويحبوها الدنيا كلها. انا بس احكي القصة دي انها عجيبة جدا، انها بتسمع وبتشفع. طبعا أول كذبة قال لك شخص سعودي. هو لماذا قال سعودي؟ وهذا الفيديو قديم تقريبا، يعني فترة طويلة له. لماذا هو قال لك سعودي؟ عشان يوهم النصارى المساكين سعودي، ساكن بجانب مكة المكرمة، ساكن بجانب المدينة المنورة. لا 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 لا، معناته الموضوع ايه؟ حيقوي ايمان النصارى. شفت؟ ما هو ما قالش مثلا اي بلاد اخرى، لا هو اختار السكان اللي هم قريبين من مكة المكرمة ومن المدينة المنورة، عشان تحبك أكثر القصة وعشان يقوي إيمان النصارى أكثر اللي هم مش عارفين شيء وبيكذب عليهم هذا القسيس. فلذلك ركزوا. دائما النصارى هكذا يقول لك الشيخ الأزهر مش مرة الشعراوي قال لك تنصر. شوف الكذب. الولد هذا اسمه رحومة ولا مش عارف شو اسمه بالضبط، هذا طالع بكل جرأة وكذبة يقول لك بكل صراحة الشعراوي تنصر. الشيخ الشعراوي ده كان النصرانية. لو الثاني ايش؟ قال لك واحد من مشايخ الازهر قدامى تنصر على يد من؟ تنصر على يد البابا كرولوس. يا اخي والله العظيم هؤلاء الكوميديا معاهم وصلت خلاص. اظن انهم تجاوزوا الشيعة تقريبا، تجاوزوا يعني، او ممكن في نفس المستوى هم الاثنان. لكن اظن يعني النصارى تجاوزوا بعض الاحيان، تجاوزوا. الشعراوي تنصر، واحد من مشايخ الازهر ترى. فدايما هكذا يحبوا يكبروا ياخذوا المناصب الكبيره، شيخ الازهر الشعراوي فبالتالي الان ماذا قال لك؟ قال لك سعودي. طيب لماذا مش مثلا اي من بلاد اخرى؟ لا، عشان يختار لك المنطقه الجغرافيه التي هي قريبه من مكان مقدس عند المسلمين. حبكه الكذبه. بس طبعا الكذبه هذه ما تمشيش الا على النصارى السذج، اما نحن كمسلمين لا، نحن نوثق كل شيء. تعالوا نسمع باقي القصة. السعودي ده انتوا عارفين الست العذراء يحبوها المسيحيين ويحبوها المسلمين ويحبوها الدنيا كلها. انا بس احكي القصة دي انها عجيبة جدا، انها بتسمع وبتشفع حتى في غير المسيحيين. ايه ده؟ لا لا، عجب. اسمع بقى. اسمع بقى الكذب بقى، اسمع بقى الكذب بقى، هتشوف عجب العجاب يا اخويا. يلا بينا يا ابوهم. شخص سعودي كان في زيارة في سوريا، وبعدين هو ما بيخلفش. طبعا هو قال سوريا عشان اللي امامه مصريين، فحيقولوا وين يا ابونا، وين صار هذا الموقف؟ فلذلك بعد لك المكان اللي امامه مصريين، هو قس مصري، فاللي بيسمعوا المحاضرة في الكنيسة امامه مصريين، فقال لك اكيد مصريين، لو مصريين يكونوا سامعين فحيحرجوه. اين حدث هذا يا ابونا؟ فالذي قال لك لا لا في سوريا ده، روح انت دور في سوريا. كمل. لف على كل الدكاترة، ملياردير، فيش فايدة. قالوا ما فيش فايدة، خلاص مش هتخلف.
فناس في سوريا قالوا له ما تروح تزور دير العذراء اللي هو في دمشق في حته اسمها صدناي، روح زور ست العذراء هناك بتعمل معجزات كتير قوي مع ناس كتير قوي. روح. اجر تاكسي وقال للسواق بتاع التاكسي، قال له تعرف الدير ده؟ شوف الكذبة الأولى، مسلم عقيدته سليمة توحيدية يقولون له اذهب للست العذراء حتجيب تعمل لك معجزة وحتشفع لك وكذا. أصلا هذا كان لو هو مسلم أساسا كفر خلاص، لو يروح يستعين بغير الله. تمام؟ فأصلا هو عشان تعرفوا الكذبة ما فيش مسلم يقوم بهذا، ما فيش مسلم عارف ذرة هكذا من عقيدته. الآن كل المسلمين يتابعونني الآن. أنت يا مسلم لو حدث معك هذا الكلام قالوا لك لا قدر الله أنت لا تنجب أولادا، أنا أعرف كثر قالوا نسلم أمرنا لله، خلاص انتهى الأمر، لا عذرة ولا عذرة، ما فيش عندنا هذا الكلام أساسا نحن. وإذا قيل لنا هذا لن نفعل، لأن كيف أنا عقيدتي كمسلم ومؤمن إيمان جازم أني أنا مسلم وكذا وأذهب أستعين بعقيدة أخرى؟ يعني هذا عقلا أصلا لا يحدث. يعني أنت مثلا أنت كنصراني، المشاهد النصراني الذي يتابعني الآن، أنت كنصراني حدث معك نفس الموقف، قال لك والله يروح لمسجد وادعو عند المحراب وسيستجيب لك الله. أنت كمؤمن بعقيدتك النصرانية ستذهب إلى المسجد وتقف أمام المحراب؟ تقول لا، هنا مش عقيدتي هذه. ولو كنت يعني حدثت معك موقف صعب وهكذا لن تتخلى عن هذا الأمر، ستقول لي خلاص المسيح حيجيب لي والمسيح حينفعني وكذا، بحكم أنك أنت مؤمن بهذا الشيء. فأصلا الكذبة الأولى كيف مسلم يمشي يستعين بشيء دير تاع الرهبان، رايح لي لرهبان، مسلم ماشي لي يستعين برهبان؟ حتى لما تكذب يعني حاول على الأقل تكذب كذبة معقولة. قال له أعرف. قال له طب وديني. قال له وانت رايح ليه؟ مستعجب يعني، شخص سعودي مش مسيحي ورايح دي. قال له بص انا رايح بيقولوا لي هناك الست العذراء لما اقول لها اجيب عيل، واسمع انا لو انا جبت عيل انا هديك 20,000 دولار. 20 اقسم بالله لو اكرم الكرماء اكثر شخص كريم في الكون يعطي صاحب تاكسي 20,000 دولار. يا قس انت مستوعب ماذا تقول؟ 20,000 دولار حيسلمها لمجرد صاحب تاكسي؟ طيب خففها شوي، 500 دولار ماشي، نبلعها 1000 دولار، 20,000 دولار. الله أعلم كم تساوي سوري، أنا أتوقع سوري تتجاوز 70,000 ليرة سورية، أتوقع هكذا، لا أعرف كم العملة، لكن معقولة واحد مجرد سائق تاكسي تعطيه 20,000 دولار؟ لكن لماذا هو قال هذا الكلام؟ عشان يحبكها بالقادم. استنوا، ما هو ما قالش هذا الكلام من فراغ، لا هو يريد أن يحبك هذه القصة 20,000 دولار هذه بالشيء القادم هذا الذي ستسمعونه. مش سوى. قال له ايه ده؟ قال له انا ما برجعش في كلام، بس ان خلفت. راح الدير صلى، لحظة، راح الدير صلى صلاة النصارى. في مسلم يمشي يصلي صلاة النصارى مهما بلغت معه الأزمة؟ وقالوا له هناك في الدير يعني شفاعة العذراء تجيب. قال لهم انا لو جبت هديكوا 80,000 دولار. يا ساتر، حيدي الدير 80,000 دولار. هذا هو الفلوس يعني زيدات عنده ولا ايش؟ والله حتى لو زيدات لا يفعل ذلك. يعني حيوزع 100,000 دولار، 20,000 دولار للتاكسي و80,000 دولار للدير. خذوا تفضلوا، 80,000 دولار كأنه 80 دينار، خذ تفضل، فيش أي مشكلة. بس كما قلت لكم هو تقصد هذا الرقم عشان يحبك القصة بعدين، وعشان تشوفوا الكذبة بعدين لما تكبر أكثر وأكثر. تعالوا نسمع الباقي. الكلام ده في 2004. رجع خلاص، خد بعضه مشي وسافر. مر سنة واتصل هذا السعودي من السعودية بالسواق، قال له تستناني في المطار. قال له ليه؟ قال له أنا خلفت
وجبت ولد، وانا جاي يوفي النذر اللي عليا، الدين اللي عليا ليك اديك 20,000 دولار، وادي للدير كام؟ 80,000 دولار، استناني في المطار. فالسواق قال لك ايه ده؟ يعني الراجل ده معاه كده كام؟ 100,000 دولار، ادينا انا بس 20، طمع يعني. فقال لي مجموعه اصحابه، قال لهم بص الحكايه كذا كذا كذا، والراجل ده جاي في جيبه، جاي يقعد يومين بس، جاي في جيبه، قال له كده انا معايا شنطه فيها 100,000 دولار، احنا نقتل الراجل وناخد الايه؟ ال 100,000 دولار. استناه فعلا، وصل، قال له يلا بينا على الدير، يلا بينا على الدير. اثناء وهم رايحين الدير عمل لكه كده، طلعوا عليه هو واصحابه نفرين تانيين، قتلوا الراجل. يا ريت بس قتلوه، ده قتلوه. حكاوي اللي انا بحكيها دي هذا الامير السعودي حكاها ببقه. قطع. ماشي كويس. قال لك هذا الامير السعودي، طبعا امير معناته صاحب منصب في السعوديه. طيب مش حرام عليك يا قسيس، ما اذكر لي اسمه هذا الامير. اقسم بالله يعني تعبت انا امبارح وانا ابحث عن هذه القصه. اذكر لي بس اسمه الاول يا سيدي، الامير السعودي. وروحوا انتم يلا يا جماعه السعوديه، اخواننا في السعوديه، روحوا ابحثوا عن الامراء هناك. امير فلان انت صار معك كذا وكذا، امير فلان انت صار معك كذا وكذا، والقصه والمعجزه انت رحت العذراء في 2004 وكذا. وابحثوا انتم، ونحن سنبحث معكم ان شاء الله، سنسافر الى السعوديه ونبحث معكم. امير وانت دور بقى، امير من؟ امير الله اعلم. امير من؟ الله اعلم. اذكر لنا الاسم. ويقول لك هذا الامير بيحكيها بنفسه هكذا. وين حكاها بالضبط؟ وين حكاها لك انت وحدك؟ يعني اخذك على جنب هكذا وقال لك تعال يا ابونا عشان احكي لك القصه بالتفصيل، ولا حكاها على العام؟ اذا حكاها على العام وين انا بحثت عليها في اليوتيوب، في الجوجل، في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، ما فيش حد باث هذه القصه الا النصارى فقط، الا القنوات النصرانيه فقط، واخذينها من هذا القس كلهم. فيش حد اي مصدر موثوق ابدا يحكي هذه القصه. انتوا الكذب على فكره ما زال ما وصلناش لها. مش هو قال لك الان ان هم قتلوا هذا السعودي وقطعوه؟ استنى انت، ما انظر بعدين ماذا سيحدث. لا اريد ان افسد عليكم المفاجاه، والكذبه ما زلنا ما وصلنا لها على فكره، احنا الان في مقدمه الكذبه، ما زال في الكذبه بعدين. تعال. حتت وفصلوا راسه وقطعوا اعضائه ولموا كله في كيس، وقفلوا الكيس وحطوه في شنطه العربيه، وطلعوا بالعربيه عشان يرموا الراجل ده فين؟ في الجبل، وخلاص خلص الحدوته. هم ماشيين. شوفها، قطعوا راسه وقطعوا اعضائه ولموه كله ايش؟ في كيس. ماشي، تعالوا نكمل بعدها ماذا يحدث. العربيه عطلت، مش عارفين السبب، الشمال يمين مفيش، مش وقت عطلان عربيه بقى دلوقتي، معاهم 100,000 وخلاص. على معديه دوريه شرطه، فسالوهم في حاجه نساعدكم في حاجه؟ نعم. لا لا مفيش حاجه. وبعدين هم ماشيين شكوا، فقالوا الناس لا عايزين نشوفكم، نفتش العربيه. افتح الشنطه، مش عايزين يفتحوا الشنطه. افتح يا ابني الشنطه. فجاي الظابط يفتح الشنطه، سمع صوت من جوه، ما تفتح، حدش يفتح دلوقتي لغايه اما الست العذراء والملاك يخلصوا العمليه. جاي يفتح الشنطه، فسمعوا صوت حدش يفتح الشنطه دلوقتي لان الملائكه والعذراء لسه بيعملوا عمليه. الصوت طلع من الشنطه. طيب على اساس ايش؟ على اساس ان العذراء والملائكه بيحيوا هذا اللي تم تقطيعه، تقطيع اعضائه وراسه هكذا، بيحيوه. الله، كمل الحتوته هذه. ايه اللي فاهم بتعمل ايه؟ طبعا الضابط ما سالش فيه ايه الصوت اللي طالع ده. فتحوا لقوا الراجل الجثه كامله مش متقطعه، والرقبه متخيطه ناقص حته صغيره، والراجل فيه نفس. مين اللي اغمى عليه؟ 3 عيال، قد احنا مقطعينه. خدوه ودوه المستشفى، كان ناقص غرزتين خيطوه، كانت عاده خلاص خلصت العمليه خلاص يعني. وقبضوا طبعا على الناس وسالوا الراجل يا عم في ايه؟
اول حاجه طلعوا عليا موتوني وانا شفت بعيني ان العذراء هي والملائكه بيخيطوا جسمي كله، بيرجعوا الاعضاء وبتخيط رقبتي. ايه ده؟ ورجع زي الفل. طلع على التلفزيون السوري سنه 2005 قال الكلام ده. جميل جميل. قال لك طلع في التلفزيون السوري سنة 2005 قال هذا الكلام. طيب من هو هذا الشخص؟ ما نعرفش. طيب على أي قناة؟ ما نعرفش. على أي قناة سورية؟ ما نعرفش. على التلفزيون الرسمي؟ طيب أين هذا؟ أعطونا الفيديو. لا ما نعرفش. طيب الفيديو هل منشور على الجوجل؟ لا ما نعرفش. على التويتر؟ لا لا. على اليوتيوب؟ لا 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 لا. على الفيس؟ لا لا لا. على التيك توك؟ لا لا لا. ولا أي مكان موجود فيه هذا الفيديو اللي بيحكي فيه على أساس هذا السعودي. احنا ما عرفناش هو سعودي عادي ولا أمير. هو مرة يقول سعودي ومرة يقول أمير. ما عرفناش يعني. ما هو لو أمير معناته صاحب منصب، ولو سعودي عادي معناته مواطن عادي. فهو مرة يقول أمير ومرة يقول سعودي، فلذلك ما حددناش هل هو صاحب منصب أم شخص عادي. وصدقوني يا إخوة، طبعا الهبل هذا كله قطعوه وقطعوا راسه مش عارف ايش وحطوه في الشنطة وجاي يفتح الشنطة. محدش يتكلم، محدش يفتح الشنطة دلوقتي لأن العذراء والملائكة بيعملوا شغلهم ولسه ما خلصوش شغلهم. ايه بيركبوه يعني عشان هو مقطع فبيخيطوه وبيرجعوه زي ما هو. خلوهم يعني على أساس أن الملائكة والعذراء هم الخالق عياذا بالله، يركبوا ويحيوا ويفعلوا كذا. بعدين يطلع لك نصارى يقول لك ما حدش بيحيي الا الله ولذلك المسيح هو الله. طيب والعذراء ما هي بتحيي؟ كلام القصه هذا. لذلك يا اخواني بحثت عن هذه القصه في اليوتيوب. انا عارف ان هي قصه خزعبليه وخرافيه وهبل، بس قلت خليني اجرب، دعني اجرب. واحد ممكن يطلع لي يقول هبل تسيء للقس. طيب انا اسيء للقس فرضا، ليش هو يضحك على عقول الناس؟ ليش يعني هل وصل الاستحمار والاستغباء بعقول الذين يسمعونك إلى هذه الدرجة؟ ما هو حتى هو يسيء للناس، هذا هكذا بهذه الطريقة ويسيء إلى عقول الناس. من الذي من العقل؟ والله أنا قرأت لكم تعليقات، خلوني أقرأ لكم هذا التعليق. في نصارى قالوا له إنه يكذب. تعال نقرأ هذا التعليق من نصراني يقول: حتى هؤلاء يكذبون ارحم يا رب. هذا على فكرة نصراني، وهذه هي صفحته، نصراني. حتى النصارى عارفين انه هو كذاب هذا القس، وان كان البعض خدع بذلك. يا شفاعتك يا ام النور، يا شفاعتك، والله ان العذراء عليه السلام بريئة منكم. على كل حال كتبت على اليوتيوب. طبعا هو لم يخبرنا بالاسم، لم يخبرنا بالعنوان الفيديو الذي تكلم فيه هذا السعودي على أساس، لم يخبرنا بشيء. هو واحد سعودي، ويمشوا يا سعوديين ويمشوا يا ناس دوروا عليه، ابحثوا في السعودية، اسألوا كل مواطن سعودي: معلش يا سعودي، أنت اللي أحياتك العذراء؟ يا أخ أنت اللي أحياتك العذراء؟ يا سيد أنت أحياتك العذراء؟ يا طويل العمر أنت أحياتك العذراء؟ ونروح ندور. واحد توزعوا يا جماعة، كل المتابعين الآن يتوزعوا. واحد يمشي، جماعة يمشون مكة المكرمة، جماعة للطائف، جماعة الجدة، جماعة للرياض، ودوروا ابحثوا اسألوا كل المواطنين السعوديين: أنت حياتك عذراء؟ كذا، عشان نعرف، لأنه ما ذكرنا لا اسم ولا عنوان ولا أي شيء، واحد سعودي وخلاص، ودور أنت. فالمهم كتبت أنا في اليوتيوب، قلت خليني أكتب بعنوان هكذا: المواطن السعودي، قصة المواطن السعودي مع العذراء. قلت أكتب هكذا لعل تطلع لي القصة. كتبت، طلع لي مقطعين مسجلات صوتية لنصارى بيحكوا نفس القصة. 2 نصارى بيحكوا نفس القصة التي حكاها هذا القس. لا هو طلع تكلم ما فيش أصلا، ليس له وجود هذا السعودي أساسا. هؤلاء هم القساوسة، يكذبون من أجل أن يخدعوا الناس وبسطاء الناس، وعشان يثبتوهم بس على الإيمان، وعشان يمارسوا مهنتهم الكهنوتية، عشان يمارسوا سر الاعتراف، سر المعمودية، سر الرشم، طبعا يريدوا مؤمنين بهذا الدين عشان يمارسوا عليهم هذه الأشياء. فالله المستعان. أتمنى أن تكون عجبتكم هذه الحلقة الكوميدية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.